تلقانا في الحوار، في كلمة طيبة نقولها ويكون التفاهم بمفردات معقولة. بحب الوطن راح نرسم أجمل صورة، وغيمة الوقت في حياتنا نهديها اسم موصولة. وسعينا للعمار تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولة. وسعينا للعمار تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولة. وبين العالمين احنا بين العالمين دولتنا تبقى الأولى. يا مليوة يا مليوة. اها في شنو؟ ما شفت ازدهار مرت اخوك رمت لنا الوساخة جنب الباب. شوف اسمعي كلامي ده، شيلي وساختنا وساخة الجيران وساخة العلة دي جت كبيها لهم جوا. انا اشوف المشكلة دي حدها وين. سامح امشي. سامح. دي النسوان البلولة اخوي، وعيب تتدخل فينا، عيب والله. اسمع هنا، العيب انتوا لابسينه هدوم، ومرتك دي انت اللي بتحرشها يا مليوة. يا زول ما تخاف ربك. انا كلام كثير ما عندي، لكن مرتك دي القاها في وجه بيتي الا اقتلها وادفع لك ديتها. والله وطالله المرة دي القاها لافه قدام بابي ده الا اقتلها وادفع لك ديتها. يا اخوي والله مرتي انا بتضرها جوا البيت وما بتخلي لكم المناسبات، وكان هبشتها والله الا تلوم نفسك. دار تسوي جناب ليوه؟ لا لا انا ما بسوي، البلد دي فيها قانون، وإن اتعديت اي زول القانون بيوقف عند حده. كويس يا مليوه تشوف. البلوله يا زول شنو بتسوي؟ انت بتخيل؟ في شنو؟ هل بيدخلك في مشاكل النسوان هنا؟ يا اخي اوريك حاجة، ديل بعرفهم، ديل جيران انا بعرفهم، واخير عدم جيرتهم ذاتها. يا زول يا زول نسوان بيشاكلن في بعض، لما تخش بيناتن بتفقد وقارك يا زول. وقار شنو؟ يا اخوي اسمعني هنا، مش مرت مليوه دي؟ ضرباجي غتاتها المرة دي، ضرباجي غتاتها، لكن تالله والله الين فيها الا طقها اقتلها وادفع ديتها. يا زول قول بسم الله، قول كلام غير ده، انت داير لك مشكلة مع اخوك ولا شنو؟ يا اخوك كلام والله، لكن ده نفسي في الطبيخ مبالغه. تسلم والله، ده من ذوقك بس. بس في عندك شترات كده بعد بتجيب من وين؟ بس ما كنت ماشية كويس معاك يا راجل. في كبسة بيجيبوا معاها عيش؟ وليه بيجيبوا معايا عيش؟ بيمنع شنو؟ بيمنع الكبسه بياكلوها ساي. ايوه الرز ده بلا ما تشبع، لازم تاكل معاه عيش عشان تشبع. اهو كده يا اختي. يلا ده اقول لك شنو؟ انا هسي بعد المغرب ما ابغى ماشي على دعاء. ها؟ ماشي على دعاء انا اخوك كلاوي. ليه؟ دعاء بجد حبيبي اللي فوق الحوش. انت مرتي مهووسه ولا شنو؟ لازم نحن ما شايفين لون؟ يا اخي دي ما شكلها انت هتعملها الصراحة هنا كم يوم. سبحان الله. يا ضيف مليوه كيف؟ يا زول والله جبت كلام بتدق الباب انت ضيف ما تخش لا جوا. يا زول انا دخلتي خلى انتوا غداكم بشنو؟ عادي انت بتزعل من الغدا مالك ضيف؟ ما تشيل في البيت بتاكله. لا لا اخوي شوف لك غدايا مدنكل خدته في عمود ورحك عليه الزول. لا الزول ياتو كمان افضل. البلوله يا زول مالك انت، البلوله دي عيان الحلة دي شجعته الا نحن. يا اخوي البلوله انا ماني ماشيله، مطبوح بيني وبينه كلب، خليه ياكل ناره. ياكل ناره كيف يا زول؟ الكلام ده عيب يا زول يا اخي، لازم نمشي ونقيف معاه. يا فضيل البلوله ده زول محرج وانت عارفه، كان مشيت عليه بيحرجني. ما بيحرجك يا اخي، يحرجك كيف يعني؟ وكان احرجك احنا الحلة دي شتنا قاطعوا لك، والحله ذات على الاقل تعرف الكعب فيكم منه. كان كدي خير، خشوا على البيت جوا نشيل عمودنا ونمشي عليهم. فرح. مرحبا مرحبا اتفضلوا. الله يبارك فيك. حبابكم حبابكم. البلوله مرحبا والله في ضيف. مرحبا والله، الله يكرمك الله يبارك فيك. مرحبا مليوه والله. مرحبا والله، تفضل. السلام. تفضل الله يسلمكم. المويه. كويس. المويه. يجيكم نفس المويه. الله يبارك فيك. لا الحمد لله ماشي كويس تمام والله. الحمد لله الحمد لله. قالوا لي ياكل اي حاجة. لا والله وشك ذاته فتح. الحمد لله والله. الله يبارك فيك. ده شنو يا مليوه؟ والله يا البلوله اخوي قلنا نجيك بالغدا، وبكره كرامتك علينا كرامة قومتك ان شاء الله باذن الله. فضيل اخوي ده عليه العيش. لا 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 عن هنا مليوه. فضل ده ما عليه اي حاجة، باقي الملتزمات علي انا والكرامة ما تنضبح هنا. تنضبع في بيتك يا مليوه. ده الكلام، وانا بجيكم زول طقه بس. حلنا في الحوار في كلمة طيبة نقولها، ويكون التفاهم بمفردات معقولة. بحب الوطن راح نرسم أجمل صورة، وقيمة الوقت في حياتنا نهديها اسم موصولة. وسعينا للعمال تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولة. وسعينا للعمال تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولة. وبين العالمين، نحن بين العالمين دولتنا تبقى الأولى.